ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. يا مساء الجمال، يا مساء الورد، يا مساء الياسمين، يا مساء المحبة، يا مساء كل حاجة حلوة عليكم يا رب. اول حاجة كده اشتركوا في القناة يا جماعة، اللي لسه ما اشتركش في القناة او اول مرة يشوفنا يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ويضغط على كلمة الكل عشان كل ما انزل فيديو يوصل لكم. وحطوا اللايك الجميل بتاعكم، متنسوش اللايك يا جماعة، اهم حاجة اللايك عشان يرفع الفيديو لاكبر عدد وناس كتير كده تشوفه. فحطوا اللايك يا جماعة. اول حاجه بس كده بعتذر عن تصوير اول جزء اللي هو تصوير جزء النيش ده. بس هو جه ملخبط شويه، بس هو التصوير هيبقى الجزء ده بس، والله هو اللي فيه لخبطه اللي هو النيش، لكن هتشوفوا بقى الشقه وباقي الحاجات. تصويرها حلوه جدا هيعجبكم، بس هو بس اللخبطه حصلت في اول جزء بس اللي هو جزء النيش. هنا معانا النيش طبعا زي ما انتم شايفين كده، اللهم بارك ما شاء الله على كميه الحاجات اللي جواه. هي جايبه حاجات الله اكبر ما شاء الله. هنا اول حاجه طبعا بندخل من باب الشقه كده هنلاقي السفره في وشنا، وجنب منها النيش والتلاجة، وزي ما انتوا شفتوا كده معانا في الفيديو ولسه كمان هتشوفوا. فدي اول حاجه الصاله، يعني الصاله اول ما بندخل من باب الشقه الصاله على طول بيبقى فيها حتى العروسه فيها السفره وحاطين فيها النيش دولت مع بعض اول ما بندخل كده من باب الشقه. شايفين طقم الشوربه القمر ده اللي في النص الاسود؟ هي جايبه كميه حاجات يا جماعه، يعني اللهم بارك، ربنا يهنيها بيها يا رب ويسعدها. دي العروسة اللي بينطبق عليها، يعني بصوا هي استغلت يعني حب باباها ليها فما خلتش حاجة، يعني عارفين، يعني بصوا يعني هي من كتر غلاوتها ومن كتر حبها فيعني حبهم فيها، فهي ما شاء الله يعني ما خلتش حاجة ما جابتهاش كده على طول، ما خلتش حاجة ما جابتهاش. ومن الحاجة اتنين وتلاتة، يعني هتشوفوا معانا كمية حاجات الله أكبر. احنا من كمية الحاجات في حاجات ما اتفتحتش، فاهمين؟ في حاجات ما اتفتح، في حاجات سيبناها كده بالكراتين بتاعتها. كمية حاجات هتشوفوها معانا، يعني هتشوفوا كملوا الفيديو للاخر وانت هتشوفوا. العريس العروسة بقى لما بتستغل بقى حب باباها ومامتها ليها بتعمل ايه؟ ما بتسيبش حاجة وراها يا جماعة. هي ما خلتش حاجة في البيت اساسا، يعني خلصت على كل حاجة قبل ما تمشي. فجهازها الله اكبر، اللهم بارك، ربنا يهنيها ويسعدها ويرزقها الذرية الصالحة يا رب. وهنا بقى زي ما انتوا شفتوا معانا غرفة الانتريه كده وجمالها، وشفتوا شكله عامل ازاي. هنا بقى ندخل على غرفة النوم، شايفين؟ انتوا شايفين كمية البطاطين اللي فوق الدولاب؟ شايفين كمية الحاجات؟ يعني سيبنا جزء كبير حاجات ما اتفرشتش فوق الدولاب، يعني كمية مفروشات غير اللي حطيناها في الدولاب، ملايات كمية رهيبة. شنط الهدوم دي شنط كمية سبناها، يعني الملابس اللي انتوا هتشوفوها في الدولاب ده جزء بسيط، احنا معظم الحاجات سبناها في الشنط. فربنا يسعدها يا رب، مش هنقول غير ربنا يسعدها، ما بنقولش كل البنات تعمل كده لا، بس بنقول ربنا يسعدها يا رب. يعني كل واحد يا جماعة على قد ما يقدر، ربنا يسعدكم ويهنيكم ويسعد العرايس كلها يا رب. دي الشنط، شايفين الشنط وجمالها والالوان بتاعتها. وهنا بقى ندخل على الدولاب، دي الفوط، ده جزء بسيط جدا من الفوط، احنا ما فتحناش الفوط كلها. ودي بقى عبايات شتوي طبعا هنا زي ما انتم شايفين كده. فتشوفوا كل حاجة معانا في الفيديو بالتفصيل. وهنا بقى المفروشات اللي هي المفارش القطيفة وكده، والملايات. طبعا الملايات دي مش كلها، كمان في ملايات كتير فضلت بالكراتين بتاعتها. ودي بقى ملابس زي ما انتوا شايفين كده، كمية حاجات ما شاء الله اللهم بارك. يعني ده جزء بسيط يا جماعة، ده جزء بسيط من الملابس والله. احنا معظم الملابس سيبناها بشنطها، يعني اتثبت بالشنط بحيث حطينا الصيفي وقلنا بقى يجي الصيف يجي الشتاء تدخل الهدوم دي بقى في الشنط وترص الهدوم اللي هي الشتوية. فكمية هدوم ما شاء الله الدولاب ما كانش هيسعها. ف فيعني حبيت ان انا بس اوصل لكم المعلومه دي، ان الجزء اللي انتوا هتشوفوه ده جزء بسيط. هنا بقى كميه البطاطين زي ما انتوا شايفين والمفروشات على الدولاب، الله اكبر. طبعا في حاجات كتير اكيد دخلت تحت السراير لان ما ملهاش مكان يعني. هنا بقى ندخل على المطبخ، اهم حاجه المطبخ. المطبخ ده مملكه الست، عارفين المملكه بتاعتنا. فهندخل بقى على المطبخ. هنا بقى الغسالات زي ما انتوا شايفين، دي غسالة عادية ما بنستغناش عنها في الصعيد لانها بتنظف فعلا في الهدوم. جميلة جدا زي ما انتوا شايفين كده. ندخل بقى على المطبخ وجماله، المطبخ بتاعها ما شاء الله ما شاء الله اللهم بارك.
دي طبعا شايفين ده التربو، التربو شكله جميل جدا، 2 تربو يا جماعة، يعني كل ستايل مختلف عن التاني. وهنا هنشوف بقى المطبخ كل حاجة فيه، وشايفين كمية الحاجات اللي فوق المطبخ كمان، الحاجات اللي هي بالكراتين بتاعتها يعني. هنفتح بقى ونشوف مع بعض كل حاجة بالتفصيل. حطوا اللايك، مين لسه ما حطش اللايك؟ مين لسه ما حطش اللايك يا جماعة؟ حطوا اللايك واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو يوصلكم. هنا بقى طقم التوزيع، طقم السكاكين، كل حاجة. ده البوتاجاز طبعا زي ما انتوا شايفينه كده، وهنا الحوض، وهنا بقى اللي هو حاجات كده رفايع طبعا، وده يعني وده منظم اللي انتوا شايفينه، ودي المطبقية بقى. يعني ما شاء الله اللهم بارك على حاجة. هفضل اقول من هنا لحد ما يخلص الفيديو. ما شاء الله. هنفتح المطبخ دلوقتي وهتشوفوا معانا كمية حاجات جوه المطبخ برضو اللهم بارك. بصوا الحاجات فوق بعضها من كتر الحاجة، حاطين الحاجات فوق بعضها. شايفين الجمال؟ دي بقى كوبايات كوبايات ما شاء الله، ومجات يعني كمية كبيرة ما شاء الله. طبعا صواني وكوبايات برضو اهو. شايفين يعني يعتبر ال الدلفة دي كلها بقى كوبايات ومجات، والصواني بتاعت الشاي. ده الجزء ده خاص بكده. هنا بقى ده طقم الحلل الاستانلس زي ما انتوا شايفين، ودي حلة الضغط كمان. وده برضو طقم حلل تاني، وكوبايات بقى ومجات زي ما انتوا يعني زي ما انتوا متابعين، انا سايباكم انتوا بقى تتفرجوا. وده برضو طقم حلل زي ما انتوا شايفين. شايفين اللون عامل ازاي؟ جميل جدا. وهنا برضو يا الواناتك يا الواناتك، شايفين الالوان عامله ازاي؟ تحفه جدا ما شاء الله. طبعا الالوانات دي بتبقى اذواق وعلى حسب الرغبه ويعني بتبقى على حسب رغبتكم. وانا ان شاء الله باذن الله هحاول اعمل لكم فيديوهات برفايع العروسه، وايه الحاجات اللي نجيبها اللي بتبقى محتاجينها ضروري، وايه الحاجات اللي عادي ممكن نستغنى عنها لو ما معناش الامكانيات ان احنا نجيب الحاجات دي كلها. فان شاء الله هحاول اعمل لكم فيديوهات بالحاجات الضروريه اللي لازم ان احنا نجيبها، اللي هي اللي انت هتستخدميها، والحاجات اللي عادي ممكن ان احنا نستغنى عنها. شايفين دي بقى الرفايع والحاجات دي كلها بتنفع جدا، لا غنى عنها في المطبخ بصراحة. الرفايع دي شايفين يعني بتنفع جدا. وده طقم صواني كليبس اللي هو بتاع الكيكة، بس ده بيبقى لازم يتحط تحت منه لأي عروسة جايباه، لازم بتحط تحت منه ورق زبدة، لأنه يعني لازم ورق زبدة معاه، لأن بتبقى فيه فتحات فلازم ورق زبدة. وشايفين بقى الجمال، وأقول لكم يلا بقى سلام.